الا تلفتي اختي في العشاء ما عرفتي ما توجدي، جبت لك هذا الاقتراح ساهل اقتصادي ومتواجد في كل بيت، ما فيه حتى شي حاجة صعيبة البنات. جربي اختي، عشيوه سهلة ماهله واقتصادية وردي عليا الخبر. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد على القناة البنات، نتمنى يعجبكم وتستافدوا منه. والبنات اللي دخلوا جداد مرحبا بكم اختي ومية الف مرحبا، واللي باقي ما اشتركاتش اشتركي اختي في القناة، غادي تعجبك، فيها وصفات اقتصاديين. واول حاجة نبداو بها صلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. غادي ندوز نوجد معكم واحد الشوربة للعشاء اللي كتجي خطيرة يا البنات، كتجي فنه وبنينه، جربوها وردوا عليا الخبار. هنا عندي واحد جوج بصلات خضاريات اللي قطعتهم هكا على شكل طولي حيت باقي غادي نطحن كلشي. هنا عندي الكرافس البنات، الكرافس والثومه كما شفتوا معايا. هنا عندي الكرافس وستة الفصوص ديال الثومه. هنا البنات كما شفتوا عندي القرعة الحمراء وخيزو، عندي قرعه حمراء وخيزو. المهم الخضرة البنات الاحسن ديروا غير القرعة الحمراء وخيزو، هما اللي كيجيو زوينين صافي. بغيتو البطاطا زيدوها. هنا عندي الفول البنات، الفول اللي غسلته وخليته هنا يتقطر. عندكم العدس داك الاحمر البنات، ديروا العدس الاحمر غادي يجي احسن. انا ما عنديش العدس الاحمر، عوضته بالفول. المهم حتى هو كيجي زوين الصراحة. صافي دابا غادي ندوز ندير العطريه. بالنسبة للعطريه البنات عندي هنا الزيت البلدية البنات، ديروا الزيت البلدية من الاحسن، تعطي واحد البنه زوينة. عندكم البنات صدر ديال الدجاج، ديروا واحد شوية ديال صدر ديال الدجاج. انا درتها بلا دجاج بلا حتى حاجة، درتها غير بالخضره هكا وصافي. نتوما بغيتو ديروا صدر ديال الدجاج البنات ضيفوه راه كيجي زوين. بالنسبة للعطريه البنات من بعد ما درت الزيت غادي ندير الملحة، غادي ندير الابزار، غادي ندير سكينجبير، صافي البنات. وغادي ندير هادشي تقلى مزيان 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 البنات. ضروري البنات قليوها على القليلة واحد 10 دقائق تقلى ديال بصح. عاد غادي ريحه السكينجبير، عاد غادي نزيد البنات سميتو، غادي نزيد الفول وغادي نمرق بالماء سخون. المهم هانتوما معايا دابا غادي ندير هادشي يتقلى ونرجع معاكم. صافي البنات كما شفتوا معايا تشحرات مزيان مزيان تدخلها الطيب. هانتوما القرعة البنات قربات الطيب، شفتوها؟ راكم عارفين القرعة دغيا كطيب. صافي دابا غادي نزيد سميتو، غادي نزيد الفول البنات ونمرق بالماء سخون ونخليها طيب. صافي البنات من بعد ما درت الشوربة ديالتي كطيب، دزت باش نوجد les sandwichs البنات باش نرافقهم لهاد الصوبه هادي او لهاد الشوربة البنات. هنايا البنات كما شفتوا عندي البصله خضاريه مع القرعة اللي طحنتهم في ال hachoir البنات، البصله خضاريه مع القرعة الخضراء طحنتهم في ال hachoir، ما طحنهمش البنات بزاف يتعجنوا. عندي قزبور والثومه مطحونين حتى هما، الثومه مع القزبور مع البصله الخضاريه مع القرعة. هادي اللي درتها البنات في المقله، زدت عليهم الزيت كما شفتوا، غادي نزيد عليهم المليحه حتى هي. عرفتي هاد الحشوه البنات كتجي بنينه الصراحة واقتصادية وما فيهاش بزاف المكونات وكتجي بنينه والله العظيم البنات اللي كتجي بنينه. صافي غادي ندير شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون كما شفتوا معايا، ديروا شوية ديال التحميره البنات. انا التحميره ما متواجداش عندي الصراحة، خاصة العطريه باقي ما جبتهاش، صافي ما درتهاش. المهم هنا درت شوية ديال السودانية البنات، غادي نديرهم في المقله كيتشحروا. المهم هادشي والزيت من طبيعة الحال والملحه. صافي غادي نديرهم كيتشحروا في المقيله كما شفتوا البنات، حتى غادي طيب ديك القريعه، حيت القرعة راه دغيا كطيب البنات، راكم عارفين ما كتشدش الوقت بزاف، والبصيله حتى هي دغيا كطيب. ايوا صافي غادي نبقى نشحرهم تيطيبوا مزيان البنات، ما ديروا لهم لا ما لا والو، غير هما هكاك ويتقلاو في ديك الزويته. صافي هادشي اللي كاين. من بعد غادي نزيد واحد شوية ديال صوص الصوجا البنات، غير شوية من غادي طيب غادي نزيد واحد شوية ديال صوص الصوجا. صافي وغادي نطفي عليها، راه ما كتكملش البنات شي 10 دقائق هكاك كتكون طيبة، حيت كما قلت لكم راه القرعة دغيا كطيب. صافي من بعد ما غادي نجي هاد الصوص الصوجا البنات، صافي غادي نحيدها فوق البوطه. ما عندكمش البنات هاد الصوص الصوجا ما ديروهاش، يعني ماشي ضرورية، غير الا عندكم ديروها، ما عندكمش ماشي ضرورية البنات. صافي غادي نحيد الحشوه ديالتي ونرجع معكم وهانتوما معايا البنات. بالنسبة للشوربه البنات راني صاده عليها الكوكوط وخليتها كطيب، ما كتشدش الوقت كبير، حتى هي دغيا كطيب، حتى هي راكم عارفين الخضرة ديك القرعة دغيا كطيب وخيزو. صافي وسديت عليها وخليتها كطيب، وعاد رجعت نوجد الحشوه. هنا من بعد ما حيدت الحشوه من فوق البوطه البنات غادي نزيد عليها الطون. المهم البنات نتوما زيدوا الطون، زيدوا الصدر ديال الدجاج، زيدوا كفته، زيدوا اللي بغيتو البنات، ماشي ضروري الطون. انا ها حيت ما بديتش بكري وصافي جاني غير الطون لا سميتو، قلت اللهم ندير الطون ساهل دغيا بالزربه، فهمتوا البنات؟ نتوما عندكم الوقت ولا هادي جبدوا الكفتة من الفريكو، حيت انا ما جبدتهاش بكري ومرة ندير الكفتة. صافي غادي ندير الطون كما شفتوا معايا، وغادي نحرك وغادي نعمرهم. ساهله مهله البنات، راه ما صعيباش هاد الحشوه، ودغيا كما قلت لكم راه ربع ساعة توجدوهم. بين ما طابت ديك الشوربة صافي وجدت هاد le sandwich البنات. هنايا عندي الخبز ديال التوست، ديال الطاكوس البنات، ماشي ديال التوست، الخبز ديال الطاكوس. كما قلت لكم البنات عندي الخبز ديال الطاكوس اللي درت عليه فرماج ديال الساندويتش كما شفتوا، وغادي ندير هاد الحشوه غير في النص ديالو وغادي نتنيه مثلث على شكل مثلث. انتم غتشوفوا معايا البنات. صافي بغيتي اختي ديري ديك sauce algérienne ولا ديري المايونيز ولا الكيتشوب ولا المهم اللي عجبك اختي ديريها. انا خليت هاد الحشوه هكا، ما بغيت نزيد فيها حتى شي حاجة. غادي نزيد شوية ديال الفرماجه البنات ديال الموتزاريلا. صافي وغادي نتنيها البنات على هاد الشكل هذا ونعاود نتنيها مثلثة. شفتوا البنات هادشي كيجي خطير البنات، كيجي فن والله العظيم الا كيجي فن. جربوا هاد الطريقة وساهله كما قلت لكم، راه ماشي صعيبة البنات. غادي نستمر تنكمل ونرجع معكم. هي الشوربة ديالتي طابت البنات، غادي ندوز دابا باش نطحنها. هانتوما البنات كيفاش كتجي، راه كتجي خاثره معلكه وباقي ما طحنتهاش، ولكن راه باينة الرويحه، ما نقولش لكم البنات واحد الرويحه من داكشي، جربوها. المهم غادي ندوز دابا نطحنها ونرجع معكم. البنات هنا طحنت الشوربة كما شفتوا معايا. عرفتي البنات كي جات فنه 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 والله يا البنات الا جات خطيرة فنه، جربوها ردوا المذاق يا البنات ما نقولش لكم والله العظيم البنات جربوها على حسابي. ما فيهاش بزاف المقادير الصراحة، بلا ما ديروا فيها دجاج لا والو، راه كتجي بنينه بلا دجاج بلا حتى شي حاجة. صافي الا جاتكم شوية قاصحة البنات زيدوا فيها شوية د الماء وردوها فوق البوطه. انا غادي نزيد عليها شوية د الماء البنات ونردها فوق البوطه، شوية ديال الكرافس. صافي غير تطبخوا واحد شوية البنات ونحطو نتعشاو. بالنسبة les sandwichs ديالي درتهم في الفران حتى هما يتحمروا من الفوق ومن التحت. صافي ونحطو العشيوه. بنات عشيوه ديالتي وجدات، عشيوه بنينه بنينه واقتصادية البنات، ما فيهاش بزاف المكونات، كلشي اختي موجود عندك في الدار، حتى شي حاجة من هذا الشيء ما كاينش شي حاجة صعيبة. mais عاد الطونه اختي ممكن تجيبيه من الحانوت 120 ولا 140 ريال، وديري اختي عشيوه لوليداتك زوينة بنينه. ما عندكش اختي الخبز ديال الطاكوس، جيبي اختي غير بطيبيطات صغيورين، عمريهم بنفس الحشوه ودهنيهم اختي ودخليهم الفران. بالنسبة لهنا من الفوق البنات دهنتهم شوية د الحار ودرت لهم شوية د الفرماج وشوية ديال الزعتر وصافي، هادشي اللي كاين. المهم كيبقى تزيين، بغيت تخليهم اختي غير هكا ماشي مشكل، ماشي ضروري اختي تدهنيهم. المهم هي ان الحشوه كتجي بنينه البنات، اقتصادية. بالنسبة لهاد الشوربة حتى هي راه ما فيهاش شي حاجة صعيبة. بالنسبة لداك العدس الاحمر احنا ما لقيتوش هنايا، ما لقيتش اختي ناخذو منه، ما لقيتوش، وعوضتو اختي بالفول وجا بنين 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 ما تشبعوش منه والله العظيم البنات. جربوه وردوا عليا الخبار. ايوا المهم البنات نتمنى هاد la vidéo يعجبكم، نتمنى هاد العشيوه تعجبكم وتجربوها اختي، راه شي حاجة ساهله كما قلت لكم اقتصادية. دابا البصله خضاريه وقتها هذه جاية، الربيع عندك، الثومه عندك، المهم كاع داك المكونات اللي درت فيها البنات راه اقتصاديين ماشي شي حاجة صعيبة. وشكرا لكم على المتابعة وشكرا لكم على التشجيعات، والبنات اللي دخلوا مرحبا بكم اختي و100,000 مرحبا. غادي تعجبكم القناة ان شاء الله. حطيت الشوربة ديالتي كما شفتوا، زينتها بشوية ديال الربيع البنات. المهم كيبقى غير اختيارية وصافي، غير المهم ديكور وصافي. اما المذاق راه ما نقولش لكم البنات كتجي بنينه بنينه، جربوها وردوا عليا الخبر. ودرت تميرات شوية الشباكيه والسندويتشات ديالي. ايوا هادشي اللي كاين اختي، هذه هي عشيوتي. ها نتوما خصني نقطع معكم واحد السندويتش البنات باش تشوفوه كيفاش داير. غادي نقطع معكم واحد. هنا حطيت الحامضه البنات على حساب الشوربة اللي بغا يديروا مع الشوربة كيجي زوين. ايوا صافي اختي هانتي ما نقطع معكم واحد. هنا البنات غادي نقطع معكم واحد الساندويتش باش تشوفوه كيفاش كيجي من الداخل البنات، واخا باقي سخون الصراحة، سخون سخون سخون. ها نتوما البنات شفتوه راه كيجي كامل البنات عامر. ها نتوما ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، شفتوه وفي داك الفرماج احمر التعليكه ما نقولش لكم. شفتوه البنات كيفاش كيجي عامر. ها نتوما شفتوه، ها نتوما جربوه وردوا عليا الخبر. كما قلت لكم البنات ديروا هذا، ديروا غير بطيبيطات الا ما عندكمش الخبز ديال الطاكوس. الخبز ديال الطاكوس الا ما عندكمش ديروا اختي غير بطبوطات صغيورين وعمروا بنفس الحشوه راه كيجيو بنان. يلا البنات خليت لكم راحة الله، مشي نتعشى اختي بصحتكم وراحتكم نتوما عشاكم. وبسلامه عليكم البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بجهد الله. يلا البنات خليت لكم راحة الله.